عليكم les mamans، ça va؟ لاباس عليكم؟ السؤال المطروح عند العيالات اللي كيولدوا الولادة الاولى ديالهم، واش يمكننا نولدوا ولاده طبيعية بدون قص العجان؟ Alors الطبيبة غتزيد تشرح لنا هذا الموضوع هذا، فوقاش كنديروا الغراز، فوقاش ما كنديروهمش، وفوقاش كيوقعوا تمزقات عند المراة. Alors بالنسبة للحباله الاولى، bien sûr اي حاجة ça dépend ديال la morphologie ديال المراة من التحت كي دايره. كاين les périnées اللي كيكونوا دايرين بحال لاستيك، وكاين les périnées اللي كيكونوا قاصحين. قاصحين. Donc هادوك هما اللي قاصحين، هما اللي تيقدوا يتمزقوا ويقدوا حتى يتشربوا لداخل قبل كاع ما يخرج ال bébé. Alors شنو هما الاسباب اللي كيخليونا ان نديرو اما une épisiotomie، donc قص العجان، ولا اللي كيخليو ان واخا كديري قص العجان تيقدو يتشرقوا من الداخل قبل كاع ما يخرج ال bébé؟ اول حاجة هو الوزن ديال ال bébé، ملي كيكون 3 كيلو 500، 3 كيلو 600، ماشي هي 2 كيلو 800 و 3. هادشي علاش كنقول لكم ديروا الريجيم، ما تبقاوش غير كتاكلوا وتنعسوا. Voilà، donc هادي اول حاجه. ثاني حاجة كما قلت هي السيدة كي دايرة من التحت، ما كنتشابهوش، كل وحده وكي دايره. كاين اللي داير بحال لاستيك، donc دغيا دغيا تيخرج ودغيا دغيا كيت adapta مع الراس ديال ال bébé، وكاين اللي كيبقى كيكون ديك العضلات قاصحين، داكشي علاش كيوقعوا تمزقات من الداخل. كاين اللي كيكون عنده une infection من التحت، c'est-à-dire ميكروب. ميكروب ما كيكونش مداوي ولا بد ملي كيخرج ال bébé كيدير تمزقات، كيبداو يزحموا قبل وقتهم، كيديروا تشريكات من الداخل قبل كاع ما يخرج ال bébé، قبل كاع ما نديرو كاع ديك l'épisiotomie تيتشرقوا من الداخل. داكشي علاش كنبقاو خاص l'accouchement par voie basse يكون accompagné، c'est-à-dire que اي حاجة قلناها، يا انا يا la sage-femme يا الطبيب، نسمعوا لها. خاصكم تسمعوا لها. داكشي كيعاونكم وكيعاوننا حتى حنا، كيسهل علينا المأمورية. Exactement. خصنا نعرفوا bien sûr ان اللي كيولدوا بدون قص العجان في الولادة الاولى تيكونوا des petits bébés، 2 كيلو 800، 3 كيلو، وتتكون la morphologie ديالهم من التحت كيكون un périnée بما يسمى le périnée élastique، donc دغيا دغيا تيخرج ال bébé. Alors قلتي ان الغراز ما كيحميوش من ان ديك التمزقات يوقعوا، ياك؟ لا، ما تيحميوش. كنقدو نديرو l'épisiotomie، نديرو ضربه بالمقص، واخا هكاك السيدة كتكون كتشرب من الداخل. Alors ما عندكملاش تخافوا من ديك الغراز، راه كتكونوا مبنجين، ما كتحسوش بهم فاش كيتقطعوا. عندنا شي سؤال تخلينا في ال commentaire، انا وطبيبه ان شاء الله نجاوبكم عليه، واللي دازت من شي تجربه حتى هي تخليها لنا في ال commentaire ديالها. الله يفككم على خير ويسر لكم الامور.